أهلا وسهلا بالجميع. بحب أقرأ على مسامعكم مزمور معروف كثير، هو المزمور الأول. I would like just to read Psalm number 1, the first psalm. خلينا نسمع الكلمات المزمور الأول. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة الأشرار، وفي طريق الخطاة لم يقف، وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب مسرته، وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا. فيكون كشجرة مغروسة عند مجاري المياه، التي تعطي ثمرها في أوانه، وورقها لا يذبل، وكل ما يصنعه ينجح. كل ما يصنعه ينجح. صلى الرب يعطي نجاح بكل النواحي. ليس كذلك الأشرار، لكنهم كالعصافة التي تذريها الريح. لذلك لا تقوم الأشرار في الدين، ولا الخطاة في جماعة الأبرار، لأن الرب يعلم طريق الأبرار، أما طريق الأشرار فتهلك. آمين. بدنا نسبح إلهنا بهذا الصباح. دعونا نبدأ بترنيمة رقم 693. 693. أبارك الرب كل حين دائما تسبيحه في فمي. 693. Can we stand up for singing? خلينا نوقف ونبارك. If you know this song, you can join us in English.
رب بنشكرك أنت الإله العظيم، ما أعظمك. السماوات تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه. نشكرك يا رب لأجل عظمتك، لكن نشكرك لأجل تواضعك أيضا، وجيت حتى تفتقدنا إحنا اللي أخطأنا إليك وعوجنا المستقيم وابتعدنا وأخطأنا، لكن نشكرك لأجل محبتك لأجل حتى ترجعنا من جديد إلى شخصك. وصلي في هذا الصباح أن نتمتع بهالمحبة والحرية التي صارت لنا بشخص ربنا ومخلصنا يسوع المسيح. يا رب ندعوك أنك أنت تستلم هذه الخدمة كلها من بدايتها إلى نهايتها، وتتجول في وسطنا وتباركنا في هذا الصباح. أتينا ليس كما لقوم عادة، لكن أتينا حتى نعبد إله حي مقام من بين الأموات، يسمع ويستجيب. أنت بتعرف يا رب كل يا رب طلبات قلوبنا المنطوقة وغير المنطوقة، أنت بتعرف كل حاجاتنا الداخلية. نصلي كما هو مكتوب: فيملأ إلهي كل احتياجكم بحسب غناه في المجد في المسيح يسوع. اعلن ذاتك يا رب في هذا الصباح أنك أنت الإله الحي اللي بتسمع وبتستجيب. باركنا في العبادة، باركنا في الصلوات، باركنا يا رب في الكلمة، وأعطينا حتى يكون تركيزنا ليس على بعضنا البعض ولا ليس على أي شيء في هذا المكان، لكن نريد أن نرى يسوع. لك المجد يا رب مع اسمك، ونشكرك أنت إلهنا الصالح. نعطيك المجد والكرامة إلى أبد الآبدين. آمين آمين. نستمر بالتسبيح. قرارات ببداية الكتاب رقم 3 ممكن نشوفها على الشاشة كمان. فوق الجميع نرفع اسمك، ربا قدير للأبد ملكك، دوما أمين نثق بك نعظمك من مثلك. قرار رقم 3 في بداية الكتاب. فوق الجميع نعظمك
في شفاء، في نصرة وفي غلبة. وعندما نعلن اسمك تنحني كل الأرض لك، تسجد كل الجبال وتهتف لك البحار. بدنا نعلن اسم يسوع، ولما نعلن اسم يسوع، يسوع بحل في وسطنا، ببارك هذا الجمع بوجوده معنا. خلينا نعيد القراءة أو هذا البيت الثالث مرة ثانية، نعلن اسم يسوع. ليس له مثيل. يسوع فريد متفرد في شخصه وفي حياته. عشان هيك بدنا في قرار رقم 30 في البداية بيقول مجدا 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 للحمل. نقول له يا رب مجدا إلك. بهذا الصباح بدنا نمجدك ونرفع اسمك عاليا. كلمات بسيطة، إذا اللحن مش معروف احفظوه، بسيط جدا. نحن نسبحك ونشكو لاسمك يا من له كل المجد، والآن لك نهدي كل الحياة فأنت رب المجد. قرار 30. آمين. حابب نرنم ترنيمة اللي هي مزمور 150. متذكرين مزمور 150؟ إذا بتلحقوا تعطونا إياه. ترنيمة رقم 3 هللويا، اللي هي بلغة كل اللغات. كل اللغات الموجودة في العالم فيها الكلمة هللويا. We're going to sing Psalm 150 and it's mainly the word hallelujah. So you can try and join us. ترنيمة رقم 3 إذا الشباب أعطونا إياها بسرعة. خلينا نوقف. Let's stand up ونسبح الرب بهالترنيمة.
السماء، لغة السماء اللي الملائكة برنموا وراح نرنم احنا مع شخص الرب يسوع ونحمده إلى أبد الآبدين. الصلاة. أطلب من الأخ دكتور يقودنا بالصلاة، وممكن هيك كلمتين بالإنجليزي كمان إذا في شيء حتى الأخوة يكونوا معنا. بدنا نصلي، بدنا نعبد هذا الإله الحي. آمين. خلينا نهيئ أنفسنا للصلاة. في البدء عندما كانت الغمر ظلمة قال الله ليكن نور فكان نور. كلمة واحدة يكن نور. في عنا في العهد الجديد قد تكون هذه الآية بس اليوم الرب لمسني فيها. قال أن يشرق نور من ظلمة، هو الذي أشرق في قلوبنا لإنارة معرفة مجد الله في وجه يسوع المسيح. كنا في ظلام دامس، والمسيح أشرق فيه. كان ظلام، المسيح أشرق. صار معركة، لكن المسيح انتصر. لأن المسيح قال أنا هو نور العالم، من يتبعني فلا يمشي في الظلام. في هذا الصباح بدنا نصلي. إذا لسه في بقايا من عتمة، إذا لسه في بقايا من ظلام، خلي النور يتغلغل في كل زوايا، في القلب، في الفكر، في المشاعر، في الإرادة. قل يا رب بدي هذا النور ما يضل بس في مناطق وفي مناطق ثانية، لا، بدي يا رب يتغلغل في زوايا الفكر، في زوايا المشاعر، في زوايا الإرادة، حتى كل فكر آخر. حتى نقول مع بولس أما نحن فلنا فكر المسيح. فكر الرب هو اللي يسود في كل حياتنا، القلب كله بالكامل. ويشرق شمس البر والشفاء في أجنحتنا. الصلاة الأولى من أجل أنفسنا. الصلاة الثانية بدنا شمس البر تشرق على بلادنا، بدنا شمس البر تشرق على منطقتنا كلها، بدنا شمس البر تشرق على البلاد المظلمة المعتمة اللي فيها الفكر الظلامي ساد بكفي يا أحبة. بدنا شمس البر، بدنا السلام يسود. منصلي لأجل أنفسنا
مصلى. خلي أحكي كلمة بالإنجليزي حتى الجماعة. For you to join us in prayer. In the beginning, when darkness spread over the earth, God said, "Let there be light," and there was light. Just when He said there was light. And this morning, we're going to pray that Jesus, who is the light of the world, shine again in every part of our whole being, that there is nothing left of darkness in our hearts or minds or emotions. Say, Jesus, shine again. I want nothing of the darkness in any part of my being or mind or being. Not only for me, that's the first prayer. But join us in prayer that the Jesus, who's the light of the world, will shine through our land, that there will be no darkness. Shine through the entire region of the Middle East. We have enough darkness. Dark thoughts and dark thinking and dark everything else. So these are the two kinds of prayers that we want to pray. Pray for ourselves, that there is no darkness left in us, nothing at all, and no darkness in our land, in our region. Two prayers. Let's go into prayer right now. خلينا نصلي مع بعض. خلينا نصلي من أعماق قلوبنا. نقول له يا رب بشمس البر أشرق يا رب. يا رب أشرق من فضلك يا رب. يا رب لا أريد أي عتمة في قلبي، في فكري، في مشاعري. بفكرك الطاهر بدد كل فكر لا يليق يا رب. يا رب من فضلك بدد كل فكر لا يليق. بدد إن كان يا رب. يا رب اختبرني يا الله واعرف قلبي، امتحني واعرف أفكاري، وانظر إن كان في طريق باطل، اهدني طريقا أبديا يا رب. إن كنت يا ربنا أفكر تفكير لا يرضيك يا رب من فضلك اليوم أنت تقول في كلمتك في كل ما هو نبيل، في كل ما هو طاهر، في كل ما هو صيته حسن، ففي هذه افتكروا يا رب. في هذا اليوم يا رب، هذا طلبي في هذا الصباح يا رب. يا رب من فضلك يا رب نظف القلب، اشرق مرة أخرى يا رب، وتشرق شمس البر والشفاء في أجنحته يا رب. اشفيني في هذا الصباح يا رب. اشفي قلبي، اشفي فكري، اشفي مشاعري، اشفي إرادتي يا رب. إن كان في أي فكر يا رب لا يريق، إن كان في أي توجه، إن كان في أي ميلان، إن كان في أي انحراف في هذا الصباح أتوب أمامك. وشكرا يا ربنا لأجل دم يسوع المسيح الذي يطهر. أعترف لك يا ربنا في أمور في حياتي لا ترضيك، آتي إليك في هذا الصباح يا رب. وأنت قلت إن اعترفنا بخطايانا فهو أمين وعادل أن يغفر خطايانا ويطهرنا من كل خطية. طهرنا باسم يسوع بدم المسيح الطاهر الآن. طهرنا، غسلنا، غسل قلوبنا، غسل أفكارنا، غسل مشاعرنا الآن، واشرق فينا من جديد يا رب. اشرق في أعماق قلوبنا يا رب فتنير حياتنا. اصبح النور في كل جزء من أجزاء حياتنا. قلوبنا نيرة، أفكارنا نيرة، مشاعرنا نيرة، إرادتنا نيرة يا رب باسم يسوع، باسم يسوع. والآن يا رب نصلي يا ربنا أنه هذه الشمس التي أشرقت في قلوبنا وأضاءت في حياتنا تشرق في بلادنا يا رب. يا رب أنت قلت ويشرق، تشرق شمس البر والشفاء في أجنحتها. بلادنا بحاجة إلى شفاء يا رب. اشفي بلادنا يا رب، اشفي بلادنا يا رب. وأنت تعرف يا ربنا الزوايا التي بحاجة إلى شفاء. اشفينا يا ربنا، اشفي اقتصادنا، اشفي بلادنا، اشفي مرضانا، اشفي يا ربنا في زوايا كثيرة يا رب. اشفينا يا ربنا من الخلايا النائبة، اشفينا يا ربنا، اشفينا من الأفكار الظلامية الموجودة يا رب. اشفينا، اشرق في بلادنا يا ربنا. اشفينا باسم يسوع يا ربنا. بارك بلادنا يا ربنا. يا رب نصلي أن تبارك مليكنا، تبارك المسؤولين عنا، تبارك يا رب رجالات الأمن والبلاد يا ربنا. أعطيهم مزيد من الحكمة في إدارة هذه البلاد يا رب. نصلي أيضا يا ربنا من أجل سوريا يا ربنا. اشفي سوريا، أشرق يا رب من فضلك. أشرق بالسلام على هذه البلاد، أشرق بالشفاء على هذه البلاد يا ربنا. الشمس يا ربنا التي تشرق من السماء على الصالحين وعلى الطالحين، على
الظلاميين أشرق على قلوبهم يا رب، عقلهم يا ربنا، أشرق عليهم من جديد، أشرق على مصر يا ربنا، على منطقة سيناء المظلمة يا رب، أشرق عليها من جديد يا رب، أشرق على ليبيا من جديد، أشرق على اليمن من جديد، أشرق يا ربنا على هذه البلاد، أشرق على العراق يا رب. تمم يا ربنا رحلة الموصل الطويلة التي طال يا ربنا الانتظار للخلاص منها، أشرق يا ربنا بالشفاء الكامل يا ربنا. وما بعد التحرير يا رب، أشرق على عملية إعادة البناء، أشرق بنورك عليها من جديد يا رب. أعطي حكام البلاد يا ربنا حكمة في إعادة البناء يا رب، ليس إعادة بناء المباني لكن إعادة بناء النفوس التي تعبت يا ربنا. أعد البناء يا ربنا من جديد، أشرق علينا من جديد يا رب. وفي هذا الصباح يا رب اذكرنا نحن يا رب، أعد بناء عائلاتنا من جديد يا رب، أعد بناء أولادنا من جديد، أعد الصياغة يا ربنا النفوس اللي خربها إبليس يا رب، أعد بناءنا من جديد. إحنا بين يديك في هذا الصباح يا ربنا، كلمنا، علمنا، سمعنا صوتك. إحنا بحاجة إلى كلمة سماوية من فوق يا ربنا لكي تبني قلوبنا. نحن جاهزين يا ربنا، فلتأتي كلمتك يا رب في هذا الصباح ممسوحة نقية يا ربنا، تقع في أرض جيدة. كلمنا يا رب، ها نحن سامعون. استمع لنا يا رب، إكراما لربنا يسوع المسيح استجيب، ولك كل مجد وكل كرامة باسم المسيح يسوع، آمين. أحب أرحب بالجميع، أهلا وسهلا في بيت الرب. جيد نكون هون مع بعض، الأخوة اللي كانوا بأمريكا وفي ناس ضيوف من أستراليا ومناطق مختلفة، اللي كانوا مرضى ورب شفاهم، اللي كانوا غايبين، الكل مرحب فيه. I would like to welcome you all, brothers and sisters from Texas, to come and join us in the worship this morning. بس في عندي إعلانين قبل ما بدنا نرنم قراءة يعني بيتين من ترنيمة وبعدين نسمع كلمة الرب. في عندنا مؤتمر للشبيبة الناشئة، بحب الأهالي اللي عندهم أولاد شبيبة الناشئة من عمر 12 إلى عمر 18. راح يكون عندنا مؤتمر بشنيلر من 20/7 ل 23/7، من 20/7 ل 23 بروحوا أولادنا هناك، وفي لهم برنامج خاص. التسجيل مع الأخ عامر فخوري أو كريستين مخلوف. التكلفة لهالثلاث أيام 45 دينار. شجعوا أولادكم يحضروا اللقاء، يكون بركة لحياتهم. مرة ثانية أحكي التاريخ من 20/7 ل 23/7. في عندنا كمان مؤتمر الكنيسة العام لكنيسة الاتحاد، راح يكون من 10/8 إلى 12/8. أنا بعرف في أعراس وفي أشياء ثانية خلال هالفترة، لكن بحب أعلن اللي بحب يعرف عن المؤتمر أكثر ممكن نحكي معه. وأيضا راح يكون في لنا مؤتمر خاص لجبل عمان بشهر 9، راح نخبركم بالتفاصيل فيما بعد. لكن هاي إعلانات أولية. بحب نرنم ترنيمة 297، نأخذ يمكن بيتين منها 297 قبل ما نسمع كلمة الرب. بتقول: باسم فادية أنادي منشدا بين الأمم، قد أنالني مرادي وخلاصي قد أتم. والقرار رائع، بيقول: لي خلاص، لي خلاص كامل فوق الصليب، كامل فوق الصليب. بدنا نرنم عدد 1 و4 و5، 1 و4 و5. ممكن نقف. Let's stand up and sing. If you know this song, you can sing with us. باسم فادية أنادي 1 و4 و5. باسم فادية أنادي منشدا بين الأمم، قد أنالني مرادي وخلاصي قد أتم. لي خلاص، لي خلاص كامل فوق الصليب،
لكل واحد فينا. يا ريت ولا واحد يترك هذا المكان دون أن يختبر خلاص المسيح المجاني اللي كلفه كل شيء، لكن بالنسبة لنا مجاني. أمين. صار وقت حتى نسمع كلمة الرب. وفي أن نتكلم هو أخ قسيس من تكساس والجروب هو معه. كلمنا قبل هالمرة، أعتقد مش عارف مرة أو مرتين، والرب باركنا من خلاله. اسم عربي، اسمه عمر لكن هو مش عربي، فنصلي حتى Pastor Omar, we're glad to have you this morning. May God bless you as you give us the word of God. شمالكم بالترجمة. Thank you, Pastor. It's good to see you. It's good to be with you once again. شكرا قسيس، كثير جيد أن نكون معا مرة أخرى. It's been approximately 1 year since I stood here with you. تقريبا قبل سنة وقفنا في هذا المكان معا. We have been here for a few days. We have a team of 50 students who have been working with Global Hope to care for some of the refugee families. احنا هون مع 50 شخص من الكنيسة بأعمار مختلفة، معظمهم أعمار صغيرة، وعم نعمل مع بعض مع Global Hope في خدمة الرحمة. This month our church has over 400 students serving all over the world. في هذا الشهر كنيستنا في 400 طالب وطالبة عم بخدموا الرب في مختلف نواحي العالم. And I have 50 of them here with me to serve in Jordan. و50 منهم موجودين معي حتى نخدم في هذا البلد الأردن. Jamal and I have been working together, I think, since 2012, working with Syrian refugees and Iraqi Christians displaced from their homes. احنا من سنة 2012 عم نخدم مع بعض حتى نخدم اللاجئين السوريين والعراقيين في هذا البلد. And it's been very important for us to give our young people an opportunity to be on the front lines of serving those who are in need. وفرصة حلوة نعطي لشبيبتنا إنه يجي ويخدموا الناس اللي عندهم احتياجات. Our world is troubled in many ways. عالمنا فيه مشاكل وقلاقل كثيرة بأنواع وطرق مختلفة. It seems that the news reports are constantly telling stories of struggles happening all over the world and troubles and problems. تقارير الإخبارية بتخبرنا عن صراعات ومشاكل مختلفة في مناطق مختلفة في العالم. And of course there is a very serious crisis in this part of the world. وفي هون مشكلة رئيسية موجودة في هذه المنطقة في العالم. With what we see happening in Syria, with what we see happening in Iraq and ISIS. اللي بنشوفه في سوريا، بنشوفه في العراق، في داعش وما يتلو منها. As I've been thinking about this struggle taking place, I was reminded of one of the first Bible stories that I ever learned, even before I became a Christ follower. وأنا بفكر في هذه الصراعات تذكرت قصة تعلمتها منذ نعومة أظفاري في الكتاب المقدس حول هذا الموضوع. And that is a story of David and Goliath. وهي قصة داود وجوليات. You are familiar with this story of a small shepherd boy who faced an enormous enemy. تعرفوا قصة الراعي الصغير اللي واجه الجبار العدو. A few years ago, I had the opportunity to visit the place where this conflict occurred. كان عندي فرصة قبل سنوات إنه أزور الموقع اللي حصل فيه هذا الحادث. 1 Samuel 17 tells us that this battle between the shepherd boy and the giant took place in the valley of Elah. كان بيحكي الكتاب المقدس في صموئيل أول 17 إنه حصل هذا اللقاء في وادي إيلا أو وادي البطم. That's the place where David picked up the 5 smooth stones to face the giant. لما أخذ داود الخمسة حجارة الملساء وواجه هذا الجبار. And when I visited there, I made sure to go to that place and to pick up 5 smooth stones. لما رحت لهناك أنا بحثت عن 5 حجارة ملساء والتقطتها بأيدي. I took them home with me. I have them there to remind me of what took place there. وأخذتها معي للبيت حتى أتذكر بما حصل في ذلك المكان. Now let me give you a little bit of geographic context for this story. يمكن أحكي لكم شوي عن الناحية الجغرافية المرتبطة بهذه القصة. The valley of Elah is located in a place called the Shephelah.
وادي إيلا موجود في منطقة اسمها شفيلة. Shephelah is a word that simply means lowlands. شفيلة المعنى الحرفي لها إنه المناطق المنخفضة. And this slice of geography called the Shephelah separates two regions. هذا الجزء الجغرافي اللي اسمه شفيلة يقسم بين منطقتين. To the west are the coastal plains, منلاحظ إلى الغرب في هناك المناطق البحرية and to the east الساحلية. are the foothills of Judea. وإلى اليمين في هناك مناطق اليهودية. And it was there that this battle took place. وهناك صارت المعركة. On both sides of the Shephelah we had two armies. في المناطق يمينا ويسارا من شفيلة هناك كان في جيشين. On one side we had a giant named Goliath who was the champion for his people. كان على ناحية من النواحي عملاق اسمه جوليات وهو كان بطل فريقه. And on the other side we had Saul and his army who were shaking in fear. ومن الناحية الثانية كان شاول وجيشه وكانوا يرتعشون من الخوف. And between them we have the Shephelah. وبينهما كانت منطقة شفيلة. The Shephelah is a very strategic place. شفيلة هي منطقة استراتيجية كبيرة. The Shephelah is a place where two worldviews collided. شفيلة وكأنه هناك لقاء لنظرتين عالميتين. A worldview is a term that simply defines the filter through which we see the world and interpret the نظرة world. عالمية عمالة بتفرجينا وكأنه فلتر ننظر من خلاله إلى العالم. And to the east we had a worldview that represented everything pagan. واليمين احنا بنشوف كل شيء عماله بيمثل الإلحاد. To the west rather. أو إلى الغرب. And to the east we had a worldview that represented the living God whom you and I serve today. وفي الشرق هناك نظرة تمثل عبادة الله الحي الذي نحن نعبده. And so the Shephelah is a strategic place because that's where these kinds of battles take place, where worldviews collide. وفي شفيلة هناك وكأنه نظرتين عالميتين يتصارعوا أو يتصادموا في ذلك المكان. And the Shephelah is strategic because whoever prevails in the Shephelah determines what the surrounding culture will look like. وما ينتصر في معركة تحصل في ذلك المكان تقرر مصير تلك المنطقة. Whoever prevails in the Shephelah determines what the surrounding people will think and what will they will believe. اللي بنتصر هو عم بيمثل تقريبا إدارة أو عمل أو مشاركة الأفكار اللي بيقتنع فيها ذلك الجيش. But as we see in the biblical story, the Shephelah is also a place where we can feel helpless. لكن في منطقة شفيلة كمان إحنا ممكن نشعر بعدم الأمل أو عدم المقدرة. Saul and his army came face to face with the fact that they felt utterly helpless in the Shephelah. تقابل جيش شاول في منطقة لا يقدر فيها على العمل. The Shephelah is a place where we can always expect opposition. شفيلة هناك بنشوف احنا ممكن نجابه الروح المضادة. The Shephelah is a place where armies and champions come to battle each other. حيث الجيوش تأتي لكي تتصارع أو تتقاتل. The Shephelah is a place where we must not lose perspective. هناك في شفيلة يجب أن لا نفقد الفكر عنا أو المنظور. Goliath intimidated Saul and his army. جوليات زي كأنه تحدى ووضعهم في موقف يعني يحتاروا فيه بالنسبة له الجيش اللي معه. He taunted Saul and his army and they lost perspective in the Shephelah. وكأنهم فقدوا المنظور أو التوجه تبعهم هذا الجيش في شفيلة. It was not until David came along إلى أن أتى داود that he demonstrated the kind of perspective they ought to have. وأعلن المنظور تبعهم اللي كانوا بدهم يفرجوه للشعب. The Shephelah is a place of action. الشفيلة هو مكان عمل. It's not a place where you can remain passive. ليس مكان للسلبية. You don't come to the Shephelah and see the challenge and do nothing.
لا يمكن أن تأتي إلى الشفيلة وترى التحدي ولا تعمل شيء. The Shephelah is a place where blood is shed, where heroes are made. الشفيلة فيها إراقة الدماء وفيها صناعة الأبطال. And we certainly see that in the story of David and Goliath. ونحن نرى هذا بالتأكيد في قصة داود وجوليات. But you know, in thinking about what happened in 1 Samuel 17, لكن عندما نقرأ صموئيل الأول 17 in this place called the Shephelah, في المنطقة اللي اسمها الشفيلة, when you think about it, we are once again finding ourselves in a place that we can call the Shephelah. ونرى أنفسنا اليوم في منطقة مشابهة لمنطقة شفيلة اللي بنقرأ عنها في الكتاب. One of the things that the world has seen, especially since March of 2011, من شهر 3/2011 العالم رأى صورة معينة. is that on one side of the Shephelah stands a worldview that has little or no regard for the sanctity of human life. في نظرة معينة من ناحية معينة لا يوجد هناك احترام لكينونة الإنسان. On one side of the Shephelah, we have come to see the worldview of a group that now identify themselves as ISIS. في ناس التزموا بفكر معين تتابعيا إلى أن وصل لجماعة نعرفهم في هذا اليوم باسم داعش. This is a worldview that brings death and destruction هذه wherever they فكرة go. عالمية عمالة بتعلم الموت والدمار حيثما حلت. That is their signature. هذا هو توقيعهم. If there's one thing we have heard repeatedly this week and every year that I come to serve the refugees here, إذا إيش سمعناه تكرارا هذا الأسبوع وخلال السنوات اللي أنا أجيت فيها لهون, especially from our Iraqi brothers and sisters who have been displaced by ISIS, وخصوصا من أخوتنا وأخواتنا اللاجئين العراقيين اللي طردوا من بيوتهم بسبب داعش. the story is the same. When ISIS arrived, trouble arrived. القصة عندما وصل داعش بدأت المشاكل. When ISIS arrived, death and destruction came with them. لما وصل داعش كان في هناك الدمار والموت مرافق لمجيئهم. When ISIS arrived, hope departed. ولما وصل داعش الأمل اختفى. It's the same story that we have heard even over the past few days from those who have faced these giants in the وهذه القصة اللي Shephelah. سمعناها خلال الأيام الماضية للأشخاص اللي واجهوا العمالقة من هذا النوع. But what's been interesting is after every visit, we also hear the same thing. والإشي الرائع والمثير إنه بعد كل زيارة كنا نسمع نفس الشيء. When we visit these families and we bring humanitarian aid, لما نزور العائلات بنوصلهم بعض المساعدات الإنسانية. we bring these wonderful packages that Global Hope puts together. نعطيهم بعض المواد التموينية اللي Global Hope بتجمعهم بتقدمهم. Providing food and clothing and medication. الأكل والطعام وأيضا النواحي الطبية. And we sit with these families and we listen to their stories. نجلس ونسمع قصص مختلفة من هالعائلات. And we receive their hospitality and we take tea with them. نتمتع بكرم ضيافتهم والشاي اللذيذ. We ask them if we can pray with them. وبنسألهم إذا ممكن نصلي معهم. The result is always the same. النتيجة نفس الشيء. When you come, you bring hope. لما بتصل أنت عمالك تجلب الأمل. When you come, you show us love. لما بتيجوا لعنا بقولوا لنا أنتوا عم بتقدموا لنا الحب. When you come, you acknowledge our dignity as human beings. بقولوا لنا لما تيجوا عمالكم بتساعدونا نشعر إنه إحنا بشر. When you come, we feel we can make it another day. لما بتيجوا لعنا بتشجعونا حتى نعيش كمان يوم. And so once again, we find ourselves in the Shephelah and we see two worldviews colliding. ومنشوف حالنا في منطقة شفيلة ومنشوف منظورين مختلفين عالميين يتصادموا. We have a worldview represented by ISIS. في هناك نظرة عالمية بيمثلها فريق مثل داعش. And we have a worldview represented by the followers of Christ. بنشوف منظور آخر يمثله أتباع المسيح. You know, it's interesting because
It's interesting because in ISIS we see the sum of radicalization. منشوف في داعش التعصب الكبير Every time أو التطرف. we hear about the radicalization في كل مرة منشوف التطرف of someone who finds themselves a part of ISIS, ناس بنتمي لمجموعة مثل داعش، there is always death and destruction. يرافق هذا الموت والدمار. The word radical in English كلمة تطرف باللغة الإنجليزية comes from a word تأتي من كلمة that means roots. تعني الجذور. And so someone who is radicalized الشخص المتطرف goes to the very core, to the very roots of what they believe. يذهب إلى جذور ما تعلمه. And isn't it interesting that every time one of these individuals is radicalized, goes to the very root of what they believe, there is death and destruction. وكل ما تعلمه هو الموت والدمار وهكذا ما يطبقه. You get a bin Laden, for example. مثلا لو فكرنا ببن لادن. But what happens when a follower of Christ is radicalized? لكن من الناحية الأخرى لما يتطرف المؤمن المسيحي ماذا يحصل؟ What happens when a follower of Christ gets to the very roots of what the scriptures teach? المسيحي المتطرف إذا صح التعبير يذهب إلى جذور تعليمه. You get love, يحصل على الحب، you get selfless service, يحصل على الخدمة اللا أنانية، you get compassion, يحصل الرحمة، you have unconditional love. المحبة بدون شروط. And this is a love without conditions that has no regard for whether you're a Christian or a Muslim or a Buddhist or a Hindu. والمحبة بتحب الشخص إذا كان مسيحي، إذا كان مسلم، إذا كان بوذي، إذا كان هندي. You were made by God in His image, and we acknowledge the worth and value and sanctity of your life. الرب هو اللي صنعك وإحنا عمالنا منقدر قيمتك في صناعة الله لك. And so when a Christ follower is radicalized, you don't get a bin Laden. إذا لما مؤمن بتطرف في إيمانه إذا صح التعبير. When a Christ follower is radicalized, إذا تابع للمسيح يتطرف في إيمانه. you get a Mother Teresa. النتيجة بنحصل على الأم تريزا. Now, I have served many times in Mother Teresa's homes in India. أنا خدمت وخدم في ملاجئ الأم تريزا في الهند. Mother Teresa also fought a battle in the Shafela in India. والأم تريزا هي صارعت أو حاربت في مناطق شفيلة في الهند. She served in a place where there was a worldview that said, we are not created equal. هي عملت في مجتمع كان يتعلم أو يؤمن إنه ما فيش مساواة بين البشر. She confronted a worldview that said some of us are born at a higher status than others. وكان التعليم اللي هي وجدت فيه إنه بعض الأشخاص خلقوا في مستويات أعلى أو مستويات أدنى. And every human being is assigned to a caste. وكل واحد له شيء معين ينتمي له. And وطبقة معينة. And Mother Teresa confronted that worldview in the Shafela. وهي جابهت هذا التعليم البشري في منطقة شفيلة. And she said, no, God created us all. He loves us all. Every human being is of worth and value. هي قالت إنه إحنا متساويين وكل واحد بشري أو بشر له قيمة معينة. And she challenged the way human beings thought about one another. وتحدت صراعات الناس واحد ضد الآخر. As she compassionately cared for those who were outcast and those who were despised in their own society. وبكل عطف ومحبة كانت تتجه للناس وتساعدهم الأشخاص اللي طردوا من المجتمع. Mother Teresa was radicalized. وكأنها تطرفت. When she got to the core of the teachings of Jesus, عندما وصلت إلى قمة أو مركز تعليم المسيح, her whole life became about loving and serving and caring for the least of these. تحولت حياتها إلى المحبة والمساعدة للأشخاص اللي هم الأقل في المجتمع. She became a champion
for the least of these in the shefela. بطلة للأشخاص اللي هم يمكن ما لهمش قيمة في المجتمع. You know, there are some things that characterize champions. There are things that characterize champions. في شيء بوصف الأبطال. A ما هو وصف الأبطال؟ A champion like David, for example, or like Mother Teresa. بطل مثل داود، مثل الأم تريزا. A champion is able to see the bigger picture. البطل يرى الصورة الكبرى. David saw the bigger picture of what was happening in the shefela. داود نظر ورأى الصورة الكبرى في منطقة شفيلة. Where others had lost perspective, he saw the bigger picture. آخرون يمكن ما شافوا المنظور الكامل، لكن هو رآه. Mother Teresa saw the bigger picture of what was happening on the Indian subcontinent. الأم تريزا نظرت ورأت ما يحصل في الهند. A champion sees the bigger picture and knows what is at stake. ويرى البطل الصورة الكاملة ويرى المخاطر الموجودة هناك. David understood if we lose this battle in the shefela, داود حكى إذا رح نخسر هذه المعركة في شفيلة then we are going to be forced to embrace views that are contrary to the teachings of God. معناته إحنا رح نضطر إنه نعتنق بعض المبادئ المضادة لتعليم الله الحي. Mother Teresa understood what was at stake in India. الأم تريزا رأت ما هي المخاطر في الهند. She knew that millions of people in the lowest caste would continue to live miserable lives and to die. رأت إنه ملايين من الناس عمالهم بيعيشوا حياة صعبة وحياة مزعجة وراح يموتوا في النهاية. Another thing that's very characteristic of champions شيء تاني من وصف الأبطال is that a champion always moves in the direction of the threat. إنه البطل يذهب باتجاه التحدي. Now, I serve on our staff. We have 16 pastors on our staff. في كنيستهم في 16 قسيس. 16 only? 16. 16. احنا عندنا 2. And one of our pastors spent 20 years as a United States Marine. واحد من الأسس اللي بيخدموا معنا كان يعمل في البحرية الأمريكية لمدة 20 سنة. And I've spent a lot of time with him. وأنا قضيت وقت كتير طويل معه. And he spent a lot of time in conflicts. وهو جابه مشاكل كتيرة في حياته. And early on when I met him, he said this to me. مرة من المرات خبرني هذا الشيء. He said, you know, you can always identify a Marine when the gunfire begins. أنت ممكن تفهم شخص عمل في البحرية لما يبدأ إطلاق النار. Because when the gunfire begins, everybody else is running away from the gunfire and the Marine is running toward the gunfire. أنت بتعرف الناس اللي بيشتغلوا بالبحرية لما يصير إطلاق نار بينما كل الناس بهربوا من المنطقة اللي بيعملوا في الجيش والبحرية بيتجهوا نحو المنطقة. And that's what a champion does, and that's what David did. وهذا ما يصنعه الأبطال وهذا ما عمله داود. When Goliath walked into the valley with his huge presence, he mocked David and said, I'm going to crush you and feed you to the birds. وقف جوليات وبدأ يتكلم بالسلبية أمام داود وقال له رح أسحقك أنت وجيشك. And David with 5 smooth stones says, bring it on. وداود هو معه 5 حجار قال له يلا تعال خلينا نشوف. And then the scripture says that David ran in the direction of the threat. والكتاب بخبرنا انه داود اتجه الى مكان التحدي. And as he ran, he was swinging that sling and he let go of that rock and he killed the threat. وبعدين بدأ يلف بالمقلاع تبعه بالحجر الصغير باتجاه هذا الشخص. Mother Teresa moved in the direction of need. الأم تريزا هي اتجهت إلى مكان الحاجة. She was not afraid to touch those that no one else in the society would touch. ما خافت إنه تلمس الأشخاص اللي الآخرين ما بيلمسوهم. But isn't that what Jesus did? مش هذا اللي عمله يسوع؟ The religious leaders of Jesus' day moved away from people in need. القادة الدينيين كانوا يبتعدوا
عن الناس اللي عندهم حاجات. If they saw a leper, they moved away from him. إذا شافوا أبرص كانوا يهربوا باتجاه معاكس. If they saw a woman in prostitution or a tax collector, they moved away from them. إذا شافوا امرأة زانية أو شخص عم بيعمل في التاكسز كانوا يبعدوا عنه. But Jesus was a champion for the poor, and he moved in the direction of need. لكن يسوع كان ينظر إلى الفقير، ينظر إلى الحاجة ويتجه نحو الحاجة. And so you can always tell the champion when you're looking into the shephelah, because a champion is moving in the direction of the threat. إذا البطل في منطقة شفيلة هو الشخص اللي بيروح في المكان اللي فيه تحدي. The champion's the guy that's willing to risk it all. الشخص اللي هو بده يمكن يغامر بكل ما لديه. The champion knows I may lose my life in this battle, البطل ممكن يحسب في حساباته أن يخسر حياته في المعركة. but I'm not going to lose my life running away from the battle. لكن لن أخسر حياتي وأنا هارب من المعركة. I will lose my life running in the direction of the أنا threat. بدي أخسر حياتي وأنا باتجاه الحاجة. There is something about a champion. A champion is relentless. A champion will not give up. البطل يستمر ولن يتوقف. If a champion gets knocked down, he gets back up إذا هو يمكن سقط راح يوقف مرة تانية and he faces a threat. ويواجه التحدي. And that's the way that we see culture change. وهنا نرى التغيير في المجتمعات. We see culture impacted and we see culture change when worldviews collide in the shephelah. الحضارات تتأثر عندما يصير تصادم في منطقة الشفيلة. Mother Teresa challenged a Hindu nation to think differently about the poor. الأم تريزا تحدت المجتمع الهندوسي بالكامل في طريقة تفكيره ومعاملته للفقير. Because of her courage. بسبب الشجاعة اللي عندها. I remember one time serving in her homes. في مرة أنا خدمت في بيت من بيوتها. A man whose head was wrapped up with a bandage في شخص كان رأسه ملفوف باللفافات was in a courtyard of one of her homes, وكان موجود في ساحة بيت من بيوتها and he lost consciousness and he fell to the ground, وهو فقد وعيه وسقط على الأرض and he hit his head again on the ground, وضرب رأسه في الأرض and the blood was everywhere. والدم كان في كل مكان. I was standing right next to him when it happened, أنا كنت جنبه لما هذا الشيء صار. and so I moved in his direction and I picked him up اتجهت باتجاهه وحملته. and I carried him to the clinic at the home, حملته للعيادة اللي موجودة في ذلك البيت. and as I did, his blood ran down my arm and off of my elbow. وأنا عم بحمله كان الدم يسيل على يدي وأيضا في كوعي. He was in serious trouble, وكان في مشكلة كبيرة. and I took him there to the nurse, وأخذته للممرضة and we began to care for him. وبدأنا نهتم به. While we were there was a man who was sitting there crying out in pain. في شخص كان جالس في العيادة يصرخ من الألم. And when I looked over at the man, all of this part of his hand was missing. وكان هذا الشخص في جزء من إيده وكأنه بتر. I could look inside and I could see the bones that were there. وكنت بشوف الأجزاء الداخلية والعظام في جسمه. And they were treating this wound in the clinic. وكانوا عم بيحاولوا يعالجوه من الحادث. And I asked the nurse. وسألت الممرضة. I said, "Tell me his story." قلت لها خبريني شو صار معه. She said, "He's only been here about 3 days." قال هذا الشخص له 3 أيام. Somehow he is of the lowest caste. هو من الفقراء. And he had some injury to his hand, and his hand was not completely severed, but he was in very serious condition. هو جرح عميق وكان في معضلة طبية فيه. It was obvious this part of his hand would have to be amputated. وكان المفروض إنه يبتر هذا الجزء من جسمه. For 3 days and 3 nights, ل3 أيام و3 ليالي. this man sat outside one of the largest hospitals in Kolkata, crying out in pain. كان هذا الشخص جالس خارج المستشفى في مدينة كلكتة وهو يصرخ من الألم. For 3 days and 3 nights, people walked in and out of that hospital, and no one helped the man. 3 أيام و3 ليالي كان الناس تدخل وتخرج ولا واحد ساعده. She said no one would help him because he is a Dalit, he is of the lowest caste. هذا الشخص كان من المجتمع الفقير والواطي في هذاك الوقت، ما حدا ساعده لأنه فقير. And no other Hindu wanted to take the risk
of interfering with his karma. ولا واحد من الهندوسيين الموجودين اجوا حتى يساعدوه في محنته. To the Hindu, karma is the moral law of the universe. الكارما اللي هي واحدة من الأشياء المحنة بسموها، مش هيك المحنة يمكن عالمية. And so if something terrible like that happens to you, it's probably because of something terrible you did in a previous life. ممكن بتعليمهم إذا أنت صار معك مشكلة معينة بعمرك هذا، ممكن في حياتك السابقة ارتكبت خطية معينة. And so you were being repaid by the universe. وكأنه الكون عماله بيعاقبك على خطية عملتها في حياتك السابقة. And we cannot interfere with this. وإحنا ما بنتدخل بهذا الشيء. And we will not interfere with this. وإحنا لن نتدخل بهذا الشيء. And then finally, at the beginning of the fourth day, أخيراً في بداية اليوم الرابع، someone with a different worldview entered the hospital. في شخص في منظور عالمي مختلف دخل المستشفى. A Christian woman whose worldview was different امرأة مسيحية مؤمنة تؤمن بأمور مختلفة came and saw this man, رأت هذا الرجل and there was a collision of worldviews. وحصل هناك تصادم في منظورين عالميين. And she said to the man, "Why don't you go into the hospital and get help?" قالت له ليش ما أنت تدخل على المستشفى يساعدوك؟ She said, "They will not let me in the hospital. I'm a Dalit." قال أنا من عامة الشعب الفقراء ما حدا بدخلني على المستشفى. How many days have you been here? قديش لك هون؟ 3 days and 3 nights. 3 أيام 3 ليالي. You've been suffering here for 3 days and 3 عم nights? تتألم ل3 أيام و3 ليالي؟ Yes, he said. نعم. She said, "Come with me. قال تعال معي. I'm going to take you to a place where they will love you and serve you even though you were a أنا Dalit." بدي أخذك لمحل رح يساعدوك ورح يقدموا لك يد المعونة حتى لو كنت من أفقر فقراء. And she took the man to Mother أخذته Teresa's home, لبيت من بيوت مدر تريسا، and the nurse there had to amputate his hand واضطرت الممرضة أنه تقوم ببتر هذه الإيد and then was treating his hand. وكانت عم بتعالجه. I was there for over a week, and by the time I left, his hand was looking much better. خلال أسبوع من وجودي هناك، بعد أسبوع إيده صارت في تحسن. Worldview matters. المنظور العالمي بيأثر. There is much at stake في كتير أشياء صعبة for حوالينا people who are suffering. للناس اللي عم بمروا في الألم. When you have a worldview that says you don't deserve help, لما يكون عندك منظور إنه الآخرين ما بيستحقوا المساعدة، that impacts another person. هذا إذا كنت أنت مقتنع بهذا الشيء رح يأثر على الآخرين. When you have a worldview that says your life is valuable, إذا أنت نظرتك للحياة إنه الحياة لها القيمة العالية، it makes a difference. سوف يكون هناك اختلاف. And so this week, إذا هذا الأسبوع already, yesterday, I think our students visited over 30 families yesterday alone. امبارح طلابنا بس ليوم واحد زاروا 30 عائلة محتاجة، And they're beginning to understand the collision of worldviews. وبدأ يشوف عملية تصادم المنظورين في العالم. They're beginning to understand a worldview that took from these people everything that they have had and owned, even for generations. واحد من المنظور إنه أخذ كل شيء في حياتهم من أشياء مادية، من بيوت، من عقارات، كل شيء اتاخذ. And they are beginning to understand the monumental significance of a worldview that says, I'm going to treat you the way Jesus himself would treat شوفوا you. القيمة العالية كيف لما يسوع بيجي وبيعامل الناس معاملة تانية بالقيم العالية. We find ourselves once again in the Shephelah, مرة تانية منشوف أنفسنا في منطقة الشفيلة، the place where worldviews collide. حيث عدة ثقافات عالمية أو منظورين عالميتين هناك يتصادموا. The place where there is so much at stake for people. مكان في هناك تحديات كبيرة للناس. I want to leave you with these thoughts about being a champion. خلينا أختم بأفكار عن كوننا أبطال. If there was ever a time that we needed champions in the Shephelah, today is the day. إذا في حاجة لأبطال في وقتنا الحاضر في منطقتنا في منطقة الشفيلة هو اليوم. We need people with the courage of David and the compassion of Mother Teresa. شجاعة داود وحنان الأم تريزا. So I want to leave you with 3 thoughts quickly 3 أشياء from the life of Mother Teresa. من حياة الأم تريزا مرة تانية. First of all, أولاً
fall madly in love with Jesus. أوقع بشكل جنوني في حب الرب. If there's one thing I have learned about Mother Teresa, is that she loved Jesus with all of her heart. I have no doubt about it. تعلمت من الأم تريزا أنه كانت تحب الرب يسوع من كل قلبها وما في شك في الموضوع. In all of her homes that I have visited, في كل البيوت اللي احنا زرناها she has now over 600 homes around the world. في عندها 600 بيت تابع بالخدمة تابع لمؤسستها. And she has many homes in Kolkata. وفي عندها بيوت كثيرة في مدينة كلكتة. Homes for the dying, homes for the destitute. في بيوت لناس المشردين، بيوت لناس بيموتوا إلى آخره أو على شفير الموت. Homes for children, homes for the handicapped. للأطفال، للناس اللي عندهم إعاقات. Homes for lepers. الناس البرص. And everywhere you go in her homes, do you know what you see painted on the walls? بتروح لما تشوف البيوت شو مرسوم على الجدران؟ You see the words, everything for Jesus. مكتوب إنه كل ما لدي ليسوع. Her whole life كل حياتها was about being the hands and feet of كانت Jesus. تكون إيدين وإجرين يسوع. I tell people, I don't know that I've ever met a person who I believe is more passionately in love with Jesus than Mother أنا ما Teresa. شفت شخص في حياتي اللي كان عنده الحب وكان عنده الحنان اللي أخذه من يسوع مثل الأم تريزا. So my challenge to us is to fall madly in love with إذن Jesus. اليوم عم بستحثكم حتى نقع بشكل جنوني في حب المسيح. That's a first step toward Christian radicalization. هذه أول خطوة في إذا صح التعبير التطرف المسيحي. The second thing is ثاني this. شيء Mother Teresa, when she started her missionaries of charity, الأم تريزا لما بدأت عمل الرحمة في خدمتها she gave them these simple instructions. أعطتهم هذه التعليمات البسيطة. She said, I want you to go to the dark places, اذهبوا إلى أماكن الظلمة to the narrow places, إلى الأماكن الضيقة to the back alleys, to the filthy places, إلى الأماكن اللي خلف المحلات المظلمة والتعيسة. and I want you to look for Jesus. وروحوا ابحثوا عن يسوع. You will find him in those places رح تلاقوا يسوع في هذه الأماكن in the distressing disguise of the poor. وهو وكأنه مقنع في شكل الفقراء والمحتاجين. And when you find him, ولما تشوفوه do for him what Jesus himself would do. اعملوا مع هدول الأشخاص ما يعمله يسوع. If he's thirsty, give him something to إذا كان drink. عطشان شربه. If he's hungry, feed him. إذا كان جوعان طعميه. Naked, clothe him. وإذا كان عريان لبسه. Sick, let's get him to the كان مريض hospital. خده للمستشفى. Whatever the person needs, do for that person what Jesus himself ما would do. يعمله يسوع لهذا الشخص أنت أعمله بطريقة And she يسوع. based that on the teaching of Jesus in Matthew 25, when Jesus said, whatever you did to the least of these, you did for me. وهذا مؤسس على كلمة الله في متى 25 ما فعلتموه بأحد إخوتي هؤلاء الأصاغر فبي فعلتم. And already this week, وهذا الأسبوع our students have found Jesus. الطلاب اللي معنا وجدوا يسوع. They have seen him in the distressing disguise of the refugees. وجدوه وكأنه مقنع في حالة الحاجة باللاجئين اللي كنا نزورهم. And they are doing for them what Jesus himself would do. وما نعمله وعملوه لهم ما يعمله يسوع. Let me tell you that there's no other worldview that encourages this kind of movement toward need. ما في فكر تاني في العالم موجود بيشجع على هذا العمل مثل الفكر المسيحي. That is something that is distinctive to the Christian worldview. وهذا الشيء متخصص بالفكر المسيحي. I will serve you without conditions, أنا بدي أخدمك بدون أي شرط. and everything I have, I'm willing to invest in helping you. وكل ما عندي أنا جاهز حتى أستثمره في حياتك. And then the final thought is this. آخر فكرة. When Mother Teresa was first interviewed by Malcolm Muggeridge, who introduced her to the world, لما أول مرة صار في مقابلة مع الأم تريزا مع شخص اسمه مالكوم للمرة الأولى تعرف العالم عن المذر تريزا. she did not want to give this British journalist an interview. هذا الشخص اللي هو الصحفي الإنجليزي هي رفضت في البداية إنه تقابله. And so he would follow her around and he would ask her questions. كان عماله بتبعها وبيسألها أسئلة.
He was fascinated by her life. وهو أعجب بحياتها. And Mother Teresa looked at Malcolm and said this. والأم تريسا طلعت لمالكم وقالت له She said, I don't know why you're so interested in my life. قالت له مش عارفة ليش أنت مهتم في حياتي. I'm nothing more than a little pencil in the hand of a writing God. أنا فقط عبارة عن قلم رصاص موجودة في يد إله يكتب. Who was writing a love letter to the وهو world. يكتب رسالة محبة للعالم. And so my final challenge is this. وآخر تحدي بقدمه Be a little pencil in the hand of a writing God. كون قلم رصاص في يد إله يكتب. Allow him to use your life to write a story of what it means to show love and compassion and selfless service اسمح to له يكتب others. من خلال حياتك قصة تعاون مسامحة محبة للناس المحتاجين في عالم محتاج. The world is watching what's happening in the Shafela today. العالم يراقب ما يحصل في منطقة شفيلة في عالمنا اليوم. The Muslim community is watching what's happening in the الناس اللي حوالينا Shafela. بنعيش معهم عم بيراقبونا. The Hindus, the Buddhists are watching what's الناس اللي في happening. الهند الهندوسيين عم بيراقبوا شو عم بيصير. So fall madly in love with Jesus. إذن اليوم خلينا نوقع بشكل جنوني في محبة يسوع. Do for others what he himself would do. نعمل للآخرين ما يعمله يسوع. And be a pencil in his hand to write a beautiful story through your life to a hurting world. كون قلم رصاص في يد الرب حتى تكتب قصة بيد الله لعالم محتاج اليوم. Thank you so very much. شكرا كثير. I look forward to seeing you in the Shafela. أنا بتوقع أنه جميعنا نلتقي في منطقة الشفيلة. Thank you, Pastor Omar. أرجو تكون كلمة نافعة لكل واحد فينا ونتعلم من ما سمعناه في هذا الصباح. صار وقت حتى ننهي راح نرنم ترنيمة إذا بتلحقنا أخ عمر 621 إذا ممكن نشوفها بسرعة. أنت قائدنا يسوع البار. نبع رجانا باستمرار، والقرار بيقول غالبين، احنا بيك غالبين، غلبتنا هي بيسوع. في الأزمة في أي وقت احنا موجودين فيه في غلبة بيسوع. أرجو أن نقف. Let's stand up. It's time to give our offerings to the Lord joyfully. خلينا نعطي بفرح للرب في هذا الصباح من كل قلوبنا. ترنيمة 621. ممكن نفتح الكتب حتى يلحقوا يعطونا إياها. افتحوا معي الكتب. موجودة؟ طيب. أوكي. أنت قائدنا يسوع البار، نبع رجانا باستمرار. أنت قائدنا يسوع البار، نبع رجانا باستمرار. من عين الرعب أو رحتان، وإحنا في سترك محميين. ملك الأحد في قلبي،
مختلفة بنخوضها بهذه الحياة. صلي حتى نكون باستمرار يا رب عارفين إنه إحنا على الجهة المنتصرة بشخص ربنا يسوع المسيح. نشكرك لأنه أنت غلبت ونحن لنا الغلبة بشخصك. في محاربات كثيرة حولنا، في هناك حروب داخلية، حروب خارجية، لكن نصلي أن يا سيد الرب باستمرار نكون ملتصقين مع شخصك لكي ما ننتصر باستمرار في كل يوم من أيام حياتنا. بارك يا رب على الكلمة والمتكلم، وأعطينا فعلا أن نثق أنه معركتنا هي ليست مع دم ولحم، لكن مع السلاطين الروحية. معركتنا هي روحية ونريد أن ننتصر بشخصك أيها السيد الرب. بارك شعبك الموجود في هذا المكان بنعمة وقيادة من عندك. بارك هذه التقدمة وكل من اشترك في تقديمها. والآن نعمة ربنا يسوع المسيح ومحبة الله الآب وشركة الروح القدس تكون معنا وتدوم فينا من الآن وإلى أبد الآبدين. آمين. انتهى اجتماعنا. الرب معكم.